هؤلاء المتظاهرون إرهابيون مندسون مدفوعو الأجر عملاء للخارج. ربما سمعت هذه التوصيفات من كل سلطة تخرج ضدها مظاهرات، لكن في كازاخستان لهذه الاتهامات أبعاد أكبر من شرعنة الحاكم وتخوين المعارض. فوراء الأكمة ما يربط الغرب بأمريكا ويفصل الصين عن روسيا ويعيد تشكيل تحالفات ويهدم أخرى، على رأسها تحالف موسكو وبكين التي تلتزم الصمت وتنأى بالنفس مع وضع النزاع الأوكراني الروسي على مفترق الطرق الأخير بانتظار تكرار سيناريو احتلال شبه جزيرة القرم أمام ناظري كييف والغرب، لكن هذه المرة مع دولة سوفيتية سابقة أخرى استعارت فيها الاحتجاجات ثم سرعان ما تحولت لاشتباكات وأعمال شغب، ليبدو أن رئيس روسيا فلاديمير بوتين قرأ مكتوب مظاهرات كازاخستان من العنوان، فلم يتأخر بإرسال قواته لاحتلال البلاد التي طالما اعتبرها من ملك يمينه تحت اسم قوات حفظ السلام ضمن منظمة معاهدة الأمن الجماعي، بعد طلب المساعدة من الرئيس الكازاخي قاسم جومارت توكاييف للتدخل في مساعدة القوات الكازاخية على إعادة النظام الذي يبدو بعيد المنال، ما قد يشحذ ذاكرة روسيا بضرورة استكمال ما بدأته في جمهوريات روسية سابقة، حيث غزت أبخازيا في جمهورية جورجيا عام 2008 ومنطقة القرم ودونباس الأوكرانيتان عام 2014، ولم يبقى أمام موسكو اليوم إلا احتلال شمال كازاخستان، خاصة إذا ما صدق حدس روسيا بأن تزامن أحداث كازاخستان محاولة غربية للالتفاف وإلهاء روسيا في نزاع جديد على حدودها قبيل المفاوضات بشأن الملف الأوكراني. أما الرد الروسي فكان أوضح من أن تخطئه عين الغرب وأمريكا ومعهما أوكرانيا، فبكل بساطة قائد قوات التدخل الروسية في كازاخستان هو الفريق أول أندري سيرديكوف قائد غزو القرم عام 2014. فهل تزامن أحداث كازاخستان مع قرب اندلاع حرب أوكرانيا بين روسيا والغرب مجرد مصادفة؟ يخلق من الشبه بوتين. منذ اندلعت أحداث كازاخستان لم يتوقف محللون وجهات بحثية عن رصد أوجه الشبه بين احتجاجات كازاخستان وانتفاضة ميدان الأوكرانية سنة 2014، مع فارقين بسيطين حتى اللحظة، أولهما انحدار أحداث كازاخستان بسرعة للعنف ودخول الروس على الخط أسرع مما فعلوا في أوكرانيا وكأنهم تعلموا الدرس جيداً، ما يعزز مخاوف تتحدث عن تكرار ما حدث سابقا في شبه جزيرة القرم، حيث قد تستغل روسيا وجود قواتها في كازاخستان لضم أقاليم شمال البلاد ذات الأغلبية الروسية إلى أراضيها، خاصة وأن جذورا لهذه الخطة الروسية توجد في تصريحات المسؤولين الروس حول مزاعم أن كازاخستان لم تكن موجودة كدولة وأراضيها ليست إلا هدية عظيمة من روسيا والاتحاد السوفيتي، فيما تبقى الفوارق باختلاف طبيعة الشعبين في دولتين كانتا ضمن الاتحاد السوفيتي. فهناك شعب مسلم ذو طابع شرقي قبلي في كازاخستان، بينما يقطن أوكرانيا شعب مسيحي بثقافة غربية، ما قد يبعد الشعب الكازاخي عن أي تحالفات كبيرة مع الغرب ضد الروس، وبالتالي قد تكتفي روسيا بالاحتلال من دون ضم أراضٍ محددة بشكل رسمي. مع أخذ بوتين بالاعتبار أن اندلاع أحداث كازاخستان بينما تستضيف جنيف محادثات بين روسيا والغرب حول أوكرانيا ليست إلا محاولة إلهاء غربية تحاول من خلالها أمريكا وحلف الناتو دخول المحادثات مسلحين بمكاسب استراتيجية على الأرض في كازاخستان، من شأنها أن تعزز موقفهما في التفاوض
مع إضعاف موقف موسكو عبر جرها لمستنقع كازاخستان وتوريطها أكثر وأكثر بملفات أخرى بالمنطقة، بينما تصر روسيا على حشد المزيد من قواتها على حدود أوكرانيا كورقة ضغط للتهديد بغزو كييف والتسبب بحرب أكبر في أي لحظة تتعثر المفاوضات أو قد تشعر بخروج كازاخستان من يدها، خاصة وأن لروسيا اليد الطولى عسكريا وتحاصر أوكرانيا من 3 جبهات، فيما لم يبق بيد أمريكا والغرب سوى إضعاف بوتين سياسيا واللعب على انفجار الاحتجاجات في كازاخستان لتشكل عبئا آخر يضاف على كاهل روسيا التي اضطرت لسحب قوات من القرم ونشرها بكازاخستان، ما يخفف الضغط على أوكرانيا ويثقل روسيا ويحيطها ببؤر الأزمات. سيرديكوف كابوس القرم. منذ أعلنت روسيا إرسال قواتها إلى كازاخستان وبدء وحدات من سلاح المظلين في القوات الروسية تنفيذ مهامها، حتى بدت نية روسيا باستعادة سيناريو غزو القرم، إلا أن تعيين رجل واحد على رأس القوات الروسية بكازاخستان كان كفيلا بتأكيد الخطة الروسية حيال كازاخستان وإرسال رسالة لأمريكا والغرب. فهذا قائد القوات المحمولة جوا الفريق أول أندري سيرديكوف بات قائدا لقوات حفظ السلام بكازاخستان بعد أن كان قبل سنوات فقط الرمز الأهم لغزو شبه جزيرة القرم، حينما قاد القوات الروسية عام 2014 لضم شبه الجزيرة التابعة لأوكرانيا، كما شارك في الأعمال القتالية في القوقاز وفي عملية حفظ السلام في كوسوفو. وفي كل مرة تأتي روسيا على تكليف أندري سيرديكوف بمهمة ما على رأس القوات الروسية المحمولة جوا التي تعد نخبة قوات الجيش الروسي، تكون هناك رسالة تخويف تريد بعثها روسيا لأعدائها. فمنذ عام 2014 بقي اسم سيرديكوف محفورا بذاكرة أوكرانيا، خاصة وأن الإعلان عن الدور الذي لعبه سيرديكوف في أوكرانيا جاء في عام 2015 حين أعلن سكرتير مجلس الأمن الأوكراني أن الجنرال سيرديكوف كان على رأس الوحدة الروسية التي احتلت إقليم دوناباس شرقي أوكرانيا، قبل أن تظهر معلومات تفيد أن سيرديكوف قاد مجموعة عسكرية هبطت في شبه جزيرة القرم وسيطرت عليها. ومع حلول عام 2016 تم تعيينه قائدا لقوات الإنزال الجوي، ما اعتبر حينها رسالة تخويف من بوتين للناتو لإظهار أن روسيا عازمة على بدء نزاع أكبر. واليوم يبدو أن روسيا تستحضر كابوس القرم للغرب تحت اسم سيرديكوف، لكن هذه المرة في كازاخستان. تاريخ الأطماع. ما زالت الاضطرابات في كازاخستان تتكشف يوما بعد يوم عن حالة انقسام في البلاد تتجه روسيا لاستغلالها كذريعة للاستيلاء على مناطق في شمال كازاخستان كانت منذ زمن ليس بقريب محط أطماع القوميين الروس. ورغم تركيز الكرملين على أوكرانيا اليوم، إلا أن أطماع روسيا بكازاخستان تعود إلى ما قبل عهد بوتين. فمع انهيار الاتحاد السوفيتي في أوائل التسعينيات من القرن الماضي وبداية تشكل جمهوريات جديدة كدول مستقلة، كان الرئيس الروسي السابق بوريس يلتسن أول من اعتبر أن الحدود الجديدة لا تعكس مصالح روسيا، ما حدا بيلتسن تأكيد أن روسيا تحتفظ بالحق في إثارة قضية مراجعة الحدود، على رأسها 4 مناطق تتضمن منطقة أبخازيا في جمهورية جورجيا، والتي قامت روسيا بغزوها فعلا في سنة 2008، ومنطقة القرم وتوناباس الأوكرانيتان اللتان سيطرت عليهما روسيا بغزو نفذته سنة 2014. أما الرابعة وهي الوحيدة التي لم تحتلها روسيا إلى الآن فهي شمال كازاخستان،
وقد سبق لبوتين أن أفصح عن رأيه حيال الحدود مع كازاخستان عندما قال بعد وقت قصير من الاستيلاء على القرم إن الكازاخ لم يكن لديهم أبدا دولة خاصة بهم، ما جعل مسألة وحدة أراضي كازاخستان مفتوحة للنقاش. إلا أن انشغال بوتين بأوكرانيا والقرم لم يضعه سابقا أمام هذا التحدي وجها لوجه، لكن أحداث اليوم تجعل كازاخستان قريبة من أن تشهد نفس السيناريو الأوكراني وتخضع للاحتلال الروسي على أساس المظالم العرقية والنزعة الانفصالية، فيما يبقى هذا السيناريو رهنا بخروج الأمور من يد بوتين وشعوره بقرب المعارضين الكازاخ من إخراج بلادهم من حظيرة موسكو والانسحاب من هيئات مثل منظمة معاهدة الأمن الجماعي أو التوجه على غرار أوكرانيا نحو الاتحاد الأوروبي أو الناتو في أي وقت قريب.